السلام عليكم. اجاك ابو زحمة موسى. العاوي. ولك كابوس. شلونك يا احمد؟ لحظة. عبود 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 عبود، بس عفر الغلط، عفر الغلط عبود، عفر الغلط. وحق القران انا شفتك زين، بس تفك حل انا شو الا نفر نفر، مع احتراماتي العاكف ابن القحبه. يابا عفر الغلط بس. يلا سيدي اطلع صوتك. بسم الله امك ابن القحبه، انا امك انا على ابوك ابو الموصل، اطلع مطي امك البصل، البس عطي امك القماصه، اطلع مطي امك الخنصل، دي شنو لك؟ ابن القحبه اضربك بعير حافر ورابي وارجع اني شختك على التبليط وعلى الترابي وعلى ابوك. بسم الله امك ابن القحبه، انا على ابوك ابو قروبي، اطقك انا ابوك ابو الذهبي، افتح السمك وتشبينا، يا امك انا ابوك ابو اللوبي، اطقك انا ابوك ابو نيت امك ابو احبابي، دي شنو لك؟ بسم الله امك ابن القحبه عبود المحصور، واطقك انا ابوك ابو السكدور، واطلع مطي امك الزنبور، واطقك انا ابوك ابو الطيور، واطقك انا ابوك ابو المغرور، دي شنو لك؟ بسم الله امك ابن القحبه، انا على ابوك ابو عيوشه، كس امك اطلع مطي امك الهاشه، واطقك انا اطلع مطي امك الفراشه، واطقك انا ابوك ابو حتى ابو كفشه، واطقك انا اطلع مطي امك البشه، دي شنو لك؟ دي شنو يا معوض؟ شد. كابوس كابوس حياتي، كابوس كابوس حياتي، اوف. هذا عبود المحصور بوله. اذا تقمص قاعد اهينك من على الجوال عبود الطيف. بسم الله امك ابن القحبه، يا امك انا على ابوك لا بالطفل، ابوك نوتك ودي الحلة، ارد امك حله، طلع منطق امك المجلة، طلع منطق امك انا ابوك لا باحتلاله، اطلق انا ابوك لا بالبطولة، بشو لك عبود؟ انا على ابوك لا بسمك عبود، اطلع منطق امك الدود، احط طيز امك الجارود، انا على ابوك لا محمود، احط طيز امك الهانجود، احط طيز امك القعود، بشو يا معاذ؟ الو. عوفه يا طفر طفر هذا. لا شو ساقم عليه. زان زان ابن القحبه.